Coucou la famille، ça va ça va؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. فيديو ديال اليوم على مشترياتي من ايكيا. كما وعدتكم في الفيديو اللي من قبل منه اللي فيه تغييرات المطبخ، غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، اللي مازال ما شافوا يشوفوا، وخليوا لي ارائكم في التعاليق. وقبل ما نبداو، كنتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ديالي ومازال ما دار abonner يديرها دابا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. كما كتشوفوا معايا، هاد الشيء اللي جاني من ايكيا هما اللي حلوة باش يفيريفيو les articles اللي وصلوا، اللي ما وصلوش. غنبداو بهاد على شكل ثريا، ما عرفتش شنو سميتها exactement، كيجيو في بيت النعاس وفي البيوتات الصغار. انا غادي نخلي لكم صوره من ال site ديال ايكيا كيفاش كتجي على هاد الشكل. déjà كنت خديت وحده اخرى لبيت النعاس وهذه خديتها للبيت الاخر. كتجي زوينة والاضاءة ديالها زوينه. وثاني حاجة هاد la planche، صراحة كتجي كبيرة وكتجي زوينه، بشحال وانا باغا ناخذها، يلا كتاب ليها. كتشوفوا معايا كتجي على هذا الشكل. غنحاول اي حاجة ما كتبانش مزيان غنحاول ندير لكم صور من ال site ديال ايكيا باش تبان لكم. وخديت هاد la plante وال pot ديالها باللون ال gris على حساب ال thème اللي عندي في la cuisine ديالي كما شفتوا معايا في الفيديو الاخر. وهذه ديال المعالق والفرشيطات، راه déjà كانت عندي وحده، كانت عندي جاتني واحد ال commande قبل من هذه وللاسف ما صورتهاش. غادي نحاول نوريكم quelques articles منها. هادو ديال العطريه، خديت جوج الباكيات كل وحده فيها اربعه، وكان déjà عندي في جوج اخرين. وهادو le pack كيجي فيه خمسة، وعاد انا زدت هذا ديال اللي كيديروا به البيض. وهادو les rangements ديال الماناط ديال حتى اللبس الا بغيتو ديروهم فيهم في les rangements اللي كيكونوا في بيوت النعاس. هنا راه ال commande راه مخلطه شويه، فيها شي حاجة ديال الكوزينه، شي حاجة ديال البيت النعاس، وشي حاجة ديال الدوش. كما كتشوفوا معايا، هذا ديال ال papier hygiénique، حتى هو خديته في اللون ال gris، حيت تقريبا انا اللون اللي مشيت فيه في الدار كاملة هو ال gris. كيجي على هذا الشكل اللي كنوريكم في الصور، ساهل وزوين الصراحه، simple، ساهل باش يتلصق في الحيط، كتجي معاه ال fixation ديالو. وهاد العلاقات ديال الفوطه حتى هما ديال الدوش، ما غنحلهمش معكم ولكن غادي نخلي لكم الصورة ديالهم كيفاش كتجي. كيجيو كبار، كيجيو كيدوروا، هادو rotatifs، وفيهم ثلاثة ديال les barres، وعندهم هاد المسامر كيتجبدوا الا بغيتو تطولوهم. وغادي نكملوا ال commande ديالنا. كاينين هادو علاقات حتى هما كيجيو في الحمام على هاد الشكل، كيتعلقوا فيهم الفوطات وداكشي لوازم الدوش. وهذه الكراده ديال البيتزا خديتها في اللون الابيض، وهذه على حساب الزاج والمرايات، انا خديتها على حساب المراية ديال الدوش. وخديت هاد les tasses ولا هاد الكويسات، خديت واحد في ال blanc وواحد في ال turquoise، وكان عندي déjà واحد في ال commande اللي قبل من هادي فيه في ال turquoise. كملت درت جوج في ال turquoise، واحد في ال blanc، كما شفتوا في الفيديو اللي حطيت ديال la cuisine. وغادي نحاول في الاخر نعطيكم quelques articles من داكشي اللي شريت في ال commande اللي قبل من هادي. وهادو ديال الزيت، هادو ديال نص يترو، خديت ثلاثه. كنت déjà خديت ثلاثة من هادوك اللي كيجيو واحد ال pack صغيور، وكنت كومونديت ثلاثة من ديال يترو ولكن ما كاينينش عندهم في stock. راه الناس اللي كيتقداو من ايكيا عارفين هاد المشاكل اللي كيكونوا في ايكيا، خاص une fois يبانوا لكم خاصكم تكومونديوهم، sinon راه دغيا كيساليو les articles. هادوك ديال يترو راه كنت مكوموندياهم وكانوا في stock، ولكن ما جا فين يليفريوني حتى ما بقاوش. واخر حاجة في هاد ال commande ديال اليوم، هاد ال saladier، هاد le bol الكبير، صراحة كان كيبان في le site صغير ولكن عجبني. وهاد الشيتا عندي déjà ال spatule ديالها. غنصور لكم كما قلت لكم كلشي اللي خديت. غادي نجمع هاد الشيء، غادي نحيد هاد الكرتونه ونصور لكم داكشي اللي خديت، ماشي كلشي حيت كاينين شي حوايج اللي déjà خدامه بهم. غنصور لكم اللي موجود. هادو اللي كيداروا تحت داكشي السخون، هادو زوينين. ال pack كيكون فيه ثلاثه. خديت هاد les gants، خديت هاد اللي تيديروا فيها المعالق والفرشيطات، و pack ديال المعالق والفرشيطات في الفضي. وخديت هاد les serviettes كيكونوا normalement اربعه، وحده راه déjà خدامه بها. وهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى انه يعجبكم وتستافدوا من هاد المشتريات، وكنتمنى ان اللي مازال ما شاف الفيديو اللي قبل من هذا غنخليكم رابط في صندوق الوصف، سيروا شوفوه وشجعوني وما تبخلوش عليا بارائكم في التعاليق. وكنتمنى اللي اول مرة كيشوف القناة ديالي ومازال ما دار abonner يديرها دابا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ciao ciao la famille.